عمر العزاوي من العراق شاعر خاص ومميز، كان ليتمه أكبر الأثر في كتابته للشعر. اسمي عمر صباح من العراق. بدأت بكتابة الشعر منذ أكثر من 3 أعوام تقريبا. احنا العراقيين معروفين بحزننا أو بأوجاعنا الكثيرة. اليتم نقص لا يعوض، وهذا الأمر ينعكس على الكثير من القصائد اللي كتبتها. أنفقت عمري على أرجوحة وهنت حبالها، مثل طفل غره العيد. لم أدخر لسقوطي ما يحصنني، فحق أن يجرح التبرير تفنيد. وما اتكأت على غيري، أنا سندي، أمدت ظلي لأن المجد تجريد. ثم استويت على يتم يلائمني، فكل حزن بغير اليتم تقليد. شكرا. شعرك غريب وطريف ومتميز عندما تقول ثم استويت على يتم يلائمني فكل حزن بغير اليتم تقليد. هذا جميل جدا. شكرا دكتور. وشعر حقيقي، لك إضاءات بارعة. أنا أجيز هذا النص. شكرا دكتور وأشكرك عليه. عفوا. عمر، هذه القصيدة تتميز بالآتي: أول الشطر شعري، الشطر الثاني تهبط، يعني هذا ملمح في هذه القصيدة، نصفها شعري ونصف آخر مشلول شلل نصفي، لكن النصف الآخر شعر. أنا أجيز هذه القصيدة وأتمنى لك التوفيق. هذا الشعر فيه طفولة وبراءة. إن شاء الله لست يتيما. أنا يتيم دكتور. رأيت؟ يعني هو يعبر عن، لأن هذا اليتيم واليتم والطفل حقيقة هذا وأرجوحة، هذا كله من لغة الطفولة. النص مجاز بالإجماع. شكرا.